عليكم خوتي المغاربه، الضغط كثير عليا عبد الله، الضغط كثير. بركة الحوت عرفتوه بشحال تيتباع. انا اخر يوم ليا فيه الحوت، صافي البصمة ديالي خليتها لكم. الحوت ها باش تيخرج. سلا عبد الاله من الحوت، سلا عبد الاله. اليوم الاخر في بيع السمك لعبد الاله. هذا الشيء كثير عليا من طرف بزاف الناس، ضغط كبير ما نقدرش نزيد. صافي الحوت دي عليا، وريتكم شحال داير. بركة. السلام عليكم الناس، انا نهضر معكم والدمع في عينيا. انا مسكين وانتم مساكين، وانا بنت عون مساكين، ولكن ليا والمساكين الله تعالى. هادشي بزاف. سلام عبد الاله اليوم الاخر.